السلام عليكم اخواني اخواتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال وتكون ان شاء الله بصحه جيده. اليوم ان شاء الله كما كنشوفوا فغنشارك معكم هذا الكناج هذا اللي كيجي زوين وسهل في نفس الوقت ودغيا كيطلع، وهذا كيصلح كتغلفوا به الكيك او لا جينواز، وفي نفس الوقت حتى بالنسبه للحشوه كحشوه كيجي زوين. يعني هذا ما كيحتاج لا جيلاتين لا والو، ويعني حتى المكونات ديالو اللي فيه بسيطه. انا كنتمنى ان الاعجاب ديالكم، وتنقول لكم اخواني اخواتي ما تنساونيش من التعليقات ديالكم واللايك ديالكم، فكنتمنى انكم تشجعوا هذه القناه وتدعموها مزيان، وكنتمنى لكم فرجه ممتعه. هنايا عندي 200 غرام ديال الكريمه سائله، وعندي 200 غرام ديال الشوكولا غيش اولا الشوكولات. المهم عندي 250 غرام ديال الكريمه. المهم هذيك اللي في الكاسرونه غنديرها غادي تسخن، يعني نتوما غتخليوها حتى تسخن مزيان، يعني هكا ملي تحسوا بها شويه جايه بحال غادي تطلع وحيدوا. انا هنا حيت سهيت عليها وخليتها شويه حتى طلعت. المهم هنا غادي ندير هاد الشوكولا دي غندير في شي اناء، وغادي نزيد عليها هاد الكريمه. هنايا غادي نبقى نحرك فيها وغادي نخليها هنايا حتى غادي تبرد لي. غادي نحركها اول حاجه باش تذوب ليا دغيا، وفي نفس الوقت باش ما تبقاش مكوره، يعني هكا ما تبقاش فيها شي دوك الحبيبات ولا شي حاجه يتحيد منها، كلشي يتحيد منها، يعني تذوب كلها مزيان صافي. المهم انا هنايا غادي نبقى نحرك مزيان. انا حاولت ما امكن انا لا فيديو ما غاديش نقص منه، ويعني وما غاديش هكا، حاولت ما امكن نخليه باش تكون المراحل كلها باينه مزيان. المهم انا غادي نخليكم هنا شويه، دابا راني كنبرد فيها باش تبرد، ومن بعد غادي نعاود نتلاقاو. هنايا من بعد ما بردت، هنا هذيك 250 غرام اصلا كنت دايرها في الثلاجه قبل، وعاود رجعتها للثلاجه ملي وريتها لكم، عاود رجعتها للثلاجه هكا باش تبقى بارده، حيت خصها تكون بارده، باش ما كانت بارده كتكون احسن. صافي هنا من بعد غادي نخلط هاد المكونات هادو، غنخلطهم مزيان حتى غينسجموا مزيان مع بعضياتهم كما كتشوفوا بهذه الطريقه. هنا كما قلت لكم انا الفيديو راه تقريبا ما حيدتش منه شي حاجه، لانه حيت هكا بغيتكم باش تشوفوا تبعوا المراحل كامله كما هي. صافي هما شفتوا هنا راه بدا كيتقال الخليط. صافي دابا هنا من بعد ما خلطته صافي غادي نغطيه بهذا البلاستيك الغذائي اولا الفيلا ليمونتير. صافي المهم غادي نحاول انه تغطيو حتى داك البلاستيك يقيس لكم هاد الكناج هذا، يعني داك الشكلاط يتقاس يعني هكا فوق منه. هنا غادي تغطيوه مزيان. صافي من بعد غادي تعاودوا تغطيوه بواحد اخر من الفوق، يعني تغلفوا هذيك سميتو داك الاناء. صافي هنايا غادي ندخلوه يبات هنا في الثلاجه ليله كامله. المهم انا هذا راه درتو بحال هكا قبل وخليته بيت في الثلاجه حتى الغد ليه. هنايا من بعد ما يعني تولى حتى الغد ليه، صافي من بعد ما بات ليله صافي دابا كما كتشوفوا راه يعني شاد في راسو قصح، يعني هذا سميتو شاد مزيان. صافي هنا غادي ناخذ الدراب، ولكن بالحق هنا خصو الدراب يكون الماركه اللي شويه مزيانه، لحقاش هنا راه كيسخن فيها الدراب مزيان. هنايا شنو غادي ندير؟ هنا غادي نضربو في المره الاولى على السرعه، يعني سرعه وحده، يعني على السرعه ديال المهم على حسب واش عندكم الارقام ولا لا. غتبقاو غادي متابعين شويه بشويه، كل مره نتوما كتخدموا كتزيدوا حتى توصلوا لاخر سرعه، حيت هنا خاصو يطلع مزيان وخاصو حتى يعقد، يعني حتى يولي ثقيل، حيت باش ما خدمتو مزيان راه كيتقال كيولي عاقد مزيان. هنا ولي عند العجانه راه بطبيعه الحال غتخدموا في العجانه، وحتى في العجانه راه بنفس المشكل، يعني راه غادي تخدموا هذيك السرعه كتزيدوها غير شويه بشويه باش كتزيدوا ديك السرعه.
المهم انا هنا غادي نخليكم مع الفيديو حتى نتلاقاو في الاخر في الفيديو نعاود نرجعوا. هنا كما كتشوفوا هي هنا راه بدات كتقال هادشي راه شفتوا كما باش كنقلبها راه كتبان لكم ثقيله يعني راه ولات عاقده نتوما شفتوا صافي. المهم هنا غادي نزيد لها غير واحد شويه وغادي نجمع لها دوك الجناب ديالها باش هكا تكون يعني هكا يعني تخدم كلها في مره واحده وتجي كلها مقاده. يعني خاصها تكون بهذا الشكل هذا باش هكا تجيكم مزيان باش ملي تبغوا تغلفوا بها اولا مثلا بغيتو ديروها كحشوه كتجي مزيانه ما تحتاجوش انكم ديروا لها جيلاتين وكتجي حتى في المذاق ديالها كتجي زوينه في هذا في المذاق ديالها. شتينا هذا الضراب يعني على الاخر ديالو على السرعه الاخر ديالو ومع ذلك راه يعني بدا تيتقال لي بين يديه رغم اني الحمد لله هذا اللي عندي ماركه مزيانه. هنايا صافي من بعد كنبدا نقص ديك السرعه كنبقى نقص فيها شويه بشويه شويه بشويه صافي حتى كنسكتو في مره. صافي هنايا راه غادي نسكتو دابا لانه نقص لي السرعه ديالو صافي. هنا دابا راه صافي سكتو هانتوما كما كتشوفوا راك شفتوا كيفاش دايره ثقيله بزاف شفتوها يعني كتجي لا في التزيين ولا في كل شيء سواء كانت في الحشوه او لا في هكا في يعني اولا الا كنتو بغيتو ديروها هكا تغلفوا بها وحتى بالنسبه للتزيين هكا الا بغيتو ديروها في البوش كتجي مزيانه. فكان هذا هو الفيديو ديال اليوم وهنايا كنبغي نشكركم بزاف وكنشكر جميع الاخوان والاخوات يعني كاع المتتبعين ديال هذه القناه هذه. وهنا كنبغي نقول لكم اخواني اخواتي ما تنساونيش من التعليقات ديالكم واللايك ديالكم. وهنا كنبغي نشكركم بزاف وكنشكر جميع الاخوان والاخوات من المغرب وخارج المغرب. والمهم كالعاده دائما كنتمنى لكم التوفيق والصحه والسلامه ان شاء الله وكنقول لكم حتى الفيديو اخر ان شاء الله الفيديو الجاي. المهم الفيديو الجاي غيكون ديال الكلاصاج ومن مورا غيكون ديال المونتاج. يلا باي باي السلام عليكم.